I know this isn't what you wanna hear, yeah. You know I've been down so lately, no more tears. السلام عليكم، ça va؟ بخير، هانيين، اموركم على خير؟ اش كتعاودوا؟ مزيان. نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. المهم ما نطولش عليكم، فيديو اليوم جديد وزوين، ان شاء الله غادي يعجبكم. غادي نقدم معكم رغيفات ديال les épinards و la dinde وال fromage، كيجيو يا سلام سلم. عندي كيف ما كتشوفوا تقريبا كيلو ديال الدقيق يكون نوعية مزيانه، كاس ديال الفينو، وواحد sachet ديال الخميره ديال الكاطو، وواحد معلقه كبيرة ديال الخل، وواحد راس معلقه ديال la moutarde، وجوج معالق كبار ديال الزيت النباتيه. بالنسبة la moutarde ديروا غير la moutarde العادي، انا كان عندي هذا داكشي علاش درتو. وراس ديال المعلقة ديال الملحه. ما كندير لا سكر سنيده لا عسل. المهم كندير نخلي العجينة هكا غير بالمليحه. وهذا درت العجينة كتعجن بشوية ديال الماء دافي. غندوز هنا البصله غنشلضها وغادي نديرها في المقيله اللي غادي نشحر فيها البصله و la dinde و les épinards. هنا البصله كتشوفوها بعد ما شلطتها. هنا les épinards قطعناهم وغسلناهم وجدناهم. صافي، هنايا نشد المقله غادي ندير فيها البصله وغادي نشعل عليها النار وندير ليها غير شوية ديال الزويته ونخليها تهبط شويه. عاد ديك الساعة ندير ليها التوابل ونزيد معاها la dinde، حتى هو خصو يطيب مع البصله. بالنسبة la dinde كديروا اما الدجاج اما la dinde اللي متواجد عندكم. هنايا شوية ديال الزويته نباتيه كما قلت لكم. صافي، وكيبقاو les épices حتى كطيح شوية البصله عاد كنديرو la dinde، قطعته صغيور هكا. بالنسبة لي انا كيعجبني ندير الصدر ديال الدجاج، كيجيني احسن من la dinde. كيجيني la dinde معزف، كيجي داك هذا ديالو قاصح مقارنة مع الدجاج. الدجاج كيجي هشيش. عندي هنايا العطريه، واحد راس ديال المعلقة ديال البصار وشوية ديال المليحه، وعاد غادي نزيد معاهم la moutarde، شوية ديال الصوجه، شوية ديال هادشي ليا البنات. تخيلوا معايا دائما عندي هاد المشكل في المونتاج. شوية ديال la moutarde. صدقوني يا البنات كتجي واحد الحشوه اللي اكثر من رائعة. هاد الحشوه تقدروا تستعملوها في les tartes، في les quiches، في بزاف بزاف ديال تعمروا هكا بها les nems les nems بالورقة ديال البسطيله بزاف. هنايا درت المعدنوس فقط، ما كنديرش القزبور، المعدنوس وواحد شوية ديال الثوم بودره البنات، ضروري واحد شوية ديال الثوم بودره. بعد ما طاحت ليا البصيله مع هذاك la dinde، زدت عليها هنا les épinards، كنزيد عليها شوية بشوية على ما كيطيحوا ليا وكنعاود ندير عاوتاني، حيت les épinards خلاص دغيا تبارك الله كيدبلوا، حتى هما راه بحال الشكل ديال القزبور، دغيا دغيا كيدبلوا. والمعدنوس البنات كيعطي واحد الطعم يا سلام، ما نقول لكمش عليه. صافي، هنايا ان شاء الله غادي نزيد داك les épinards اللي مازالين وصافي. الزويته البنات، البزار، المليحه، شوية ديال la moutarde، شوية ديال الصوجه، شوية ديال الثوم بودر، واحد وكنزيد مع واحد ربع كنوره ديال الدجاج، غير ربيعة البنات، ما ديروهاش كامله، قسموها على 4 وديروا الطريف صغيور. غير كنديرو كنزيد نسم به، حتى هو كيعطي واحد البنه اللي زوينة. صافي البنات، العجينة ديالي بعد ما تعجنات الكات، شوفوا ملي كتجروها كتبان لكم انها مدلوكه، كيبان لكم فيها داك la moutarde à l'ancienne، راه غير الحبيبات ديالو البنات. راه كتعرفوا داك à l'ancienne كيكون فيه حبيبات صغيورين يعني ديال la moutarde. صافي، العجينة ها هي بعد ما قرصتها درت لها قريصات صغيورين. ما بغيتش البنات نطول عليكم الفيديو يجيكم فيه بزاف ديال الوقت. عندي الخلطة اللي درت، المهم غير سمحوا لي البنات راه حيت مشى ليا المقطع اللي وريتكم فيه الخلطة. بالنسبة للكوارات كديروهم على حسبكم نتوما، انا درتهم غير صغيورين. بالنسبة للخلطة ديال في ديك الزلافه فيها الزبدة نباتيه ولا حيوانية لكم الاختيار، الزويته، واحد الخماره ديال الكاطو، وفيها الزبدة كما قلت لكم، وفيها السر باش هاد المسمن كيجي، هاد الرغيف كيجي وما نقول لكمش عليهم، هو الطحين. انا ما درتش المايزينا، يعني déjà مشاركة معكم ديال المايزينا، وهادو شاركتهم معكم فيهم الطحين. كتشدوا الطحين مع الزبدة مع الزيت مع الخميره، كتخلطوهم مزيان وكتبقاو تورقوا المسمنه ديالكم، وعاد ديك الساعة كتعاودوا ديروا فيها ديك الخلطة السحريه. يا البنات كي كطلع الرغيف، عرفتوا مورقين ومقرمشين وكيجيو من الداخل ما نقول لكمش عليه. الله ينعل شي ورقة البسطيله قدامهم. صافي. هادو هما اللي هذه هي الطريقة اللي كتخلي لكم هذا الرغيف كيجيوكم مورقين وكيجيو مجعبين وكيجيو ما نقول لكمش عليهم البنات. خذوا الطريقة ديالي اللي درت وبارطاجيوها يا البنات مع صحاباتكم وخواتاتكم، وتفكروني والله ما تحشمكم، والله ما تحشمكم البنات. عجنوا لي العجينة مزيان، خليوها ترتاح، تلقوها تتبان لكم سطح العمل. شوفوا التوراق كيفاش داير، راه كل حاجة كديروها تعطيكم الحاجة مزيانه، يعني كتورقوا كطلع لكم داكشي مزيان. خليتوا الحاجة هكاك معبصه كتعطيكم العجينة من الداخل. صافي هذيك الزليفه اللي قلت لكم كنبقاو نديرو حتى الاخر، والزيت خلاص كنستعينوا بها في ديك الزلافه اللي بوحدها. صافي هنايا نط انايا خليت اختي كتطلق في الرغيفات، وجيت انايا الحشوه ديالي بعد ما درتها في الطبسيل بردات مزيان، زدت ليها الفرماج. درت انايا هنايا 9 ديال فرماجات La Vache qui rit هكا متلتين، وزدت معاهم واحد المعلقة كبيرة ديال الفرماج ديال الدهن. المهم لكم الاختيار البنات، الفرماج كيبقى لكم الاختيار، الله يجعلكم ما ديروا حتى 4 الباكيات ديال الفرماج، غير البنادم كيدير داكشي على قد جهدو. يعني الله يجعلكم كما قلت لكم ديروا مع شحال ديال الفرماج. عرفتي قد ما درتوا الفرماج قد ما كتجيكم الحشوه يا البنات، ما نقول لكمش معلكه معلكه، عرفتوا كتجي من الداخل ما نعاودش لكم، راه بزاف، راه شي حاجة خيال. صافي هنايا الحشوه ديالنا ها هي باردة، الفرماج معلكها داكشي هو هذاك. صافي كنقرصوهم هكا صغيورين، كنقرصوهم هكا غير شوية، يعني ما كنقرصوهمش بزاف، كنعمروهم على حسب اللي بغيتو نتوما. بغيتو تعمروهم بزاف كتعمروهم، بغيتو تعمروا غير شوية باش تكملوا كاع دوك الرغيفات راه كديروا غير شوية. هما قد ما درتي شوية يعني ما عمرتيش بزاف قد ما كيجيو حسن، قد ما كتعمري الحاجة بزاف راه ما كتجيش زوينة، يعني كتبقاي تاكلي غير الحشوه عاود بزاف لا. صافي هنايا غادي نكملوا ان شاء الله، نسرع الفيديو باش ما يجيكمش طويل، ونتلاقاو ان شاء الله منين يطيبوا ومن نقادوهم نسالي ونوريهم لكم الشكل النهائي ان شاء الله. بالنسبة لهنا البنات اللي بغيتو تدهنوهم بالصفر ديال البيض كدهنوهم، انا ما دهنتهم ما والو، خليتهم هكاك. كنت غادي نزيد لهم ال fromage râpé من الفوق ما زدتوش. المهم كيبقى داكشي اختياري، التزيين كيبقى اختياري. حنا كنا مزروبين بغينا نديرو بهم ال goûter، زربنا عليهم وصافي. ولكن راه ما نعاودش لكم البنات عليهم كيفاش كيجيو، عرفتو كيجيو منفوخين دايرين لك دوك البقعات الفقاعات واش كيقولوا لهم. شوفوا البنات شاطوا لينا هاد المليويات هادو، ودرت هاد العجينة، يعني هذيك العجينة اللي عجنت. شوفوا يا البنات كيفاش جا هاد المسمن هذا، راه ما نقول لكمش راه الخيال العلمي. عرفتوا كتاكلوا واحد البنه واحد التقرميشه ما نعاودش لكم، هذاك غير مسمن على البوطه. بالنسبة لهادو يا البنات شوفوا كيفاش جاو، تحميره واحدة ما شاء الله، تقولوا دهنين هما، راه ما دهنتهم ما والو. بالنسبة للتزيين شوية tomate cerise شوية القزبور، صافي هادشي باش زينتهم. التزيين كيبقى اختياري، انا راه بزاف ديال المرات كنزين ال fromage كتزينو هكا بسميتو بال pavot، باش ما بغيتو الجنجلان باش ما عجبكم تزينو، داكشي كيبقى كما قلت لكم اختياري. صافي هنايا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. انا غادي نوريكم وحده وتشوفوا يا البنات واحد القرمشه واحد le goût واحد البنه واحد بزاف، راه ما نعاودش لكم، راه داكشي شرح راسو. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم البنات، نخليكم مع الفيديو حتى الاخر. كان هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم ويرقكم. تخليو لي الاراء ديالكم les commentaires، ونقول لكم السلام عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.